أهلا وسهلا بيكم. نواصل مع بعض قصة أطفال الأنابيب والحقن المجهري، ونتكلم النهاردة عن زراعة الأجنة أو خطوة زرع الأجنة. أنا الدكتور أحمد كمال، استشاري معامل أطفال الأنابيب في إنجلترا، وبكلمكم في السلسلة دي عن قصة أطفال الأنابيب، الحدوتة بالكامل زي ما بيقولوا، من أول يوم بتروحوا للدكتور إلى يوم اختبار الحمل. أهلا وسهلا بكم مرة تانية. السلام عليكم ورحمة الله. اتكلمنا في الحلقات السابقة عن خطوة ما يسبق النقل الأجنة أو زرع الأجنة من يوم التقاط البويضات إلى يوم النقل، وكنت كلمتكم في حلقة عن كيفية الاستعداد الجيد لنقل الأجنة. هسيب الرابط بتاع الحلقة هنا للي حابب يروح يتفرج عليها. والنهاردة هكلمكم عن خطوة نقل الأجنة أو زرع الأجنة بالتفصيل. يوم النقل الصبح مفيش مانع ان انت تستحمي او تغتسلي كالمعتاد، تاخدي ادويتك اللي المفروض تاخديها بالضبط، ما تنسيش تاخديها. كمان مهم جدا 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 سواء لك او لزوجك عدم وضع اي عطور او اي حاجه ذات رائحه نفاذه. مهم جدا ما يبقاش فيه اي حاجه او كيماويات ذات رائحه نفاذه اثناء عمليه نقل الاجنه. كمان هنحدد ليكي كمية المية أو الماء اللي بتحتاجي تشربيه أو ملء المثانة قد إيه لتسهيل عملية النقل. في منكم هنطلب منه أو الأغلب هنطلب منه إن يشرب حوالي نصف لتر مية أو يجعل المثانة نصف ممتلئة. وخليني أشرح الموضوع ده بالتفصيل شوية. الرحم يا اخوانا عامل، خليني اشبهها لكم، الرحم عامل زي قبضة الايد، باصص لقدام شوية في زاوية انحناء، وانت واقفة بيبقى في زاوية انحناء للأمام. علشان تسهيل عملية النقل من أجل نقل الأجنة بسهولة ويسر، بيبقى لازم هتنامي على ظهرك. فلما تنامي على ظهرك الرحم هيقع للخلف، وبالتالي هيكون في زاوية، شايفة زاوية الانحناء دي. بنبقى محتاجين نرفع الرحم شوية عشان يبقى على مستوى معتدل مع عنق الرحم، وبالتالي لما بندخل القسطرة بيبقى سهل مرورها. ايه اللي تحت الرحم؟ المثانة. وبالتالي لما بنطلب منك تملي المثانة شوية بتقوم برفع الرحم إلى الأعلى قليلا فتجعله مستوي أو معتدل. أغلب السيدات الرحم بتاعهم بيبقى في زاوية الانحناء البسيطة دي. في بعض الحالات بيبقى زاوية الانحناء شديدة جدا، أو العكس تبقى زاوية الانحناء للخلف اللي بيقولوا عليه رحم مقلوب. وطبعا كتير بيجي لي أسئلة: يا دكتور أنا رحمي مقلوب، ممكن يحصل حمل؟ يا اخوانا ده ولا حاجه، ده حاجه طبيعيه تشريحيه، باصص لقدام او باصص لورا او باصص بزياده قدام الرحم، ما فيهوش اي مشكله، ما فيش حاجه اسمها رحم مقلوب، ده وضع تشريحي لا يمنع الحمل. خلينا نرجع تاني لموضوعنا. طب اللي رحمها مقلوب اللي باصص لورا ده، دي لما تيجي تنام هيسقط اكتر، مش كده؟ يعني هو مقلوب لورا، لما تيجي تنام هيروح نازل زياده، مش كده؟ ادي وضع ايدي ده بالظبط. عشان نرفعه هنحتاج نملى المثانه اكتر واكتر. دي بنقول لها تملأ المثانه على الاخر، تبقى تشرب بقى لتر ميه، مش هتشرب نص لتر من الماء. اللي رحمها بقى في زاويه انحناء زايده لقدام قوي، دي ما تحتاجش تشرب خالص، دي بنطلب منها تفضي المثانه، لانها مجرد ما بتنام الرحم بيعتدل ويبقى معتدل. فهمنا الجزئيه دي؟ عشان دايما بتسال السؤال: انا الدكتور قال لي اشرب ميه كتير، في زميلتي قال لها اشربي بس نص لتر، التانيه دخلت الحمام قبل النقل. فده كله بيعتمد على شكل رحمك ووضع الرحم بتاعك. طيب يا ست الكل، عند حضورك للمركز هيطلب منك تعريف نفسك وتقديم هويتك، تقولي اسمك وتاريخ ميلادك، رقم ملفك إذا كنت تعرفيه، لمنع أي حدوث أي لبس مع أي واحدة تانية. وأحيانا في مراكز، وإحنا من ضمن المراكز اللي أنا بشتغل المركز اللي أنا بشتغل فيه بنطلب كتابة ستيكر بالاسم وتاريخ الميلاد ورقم الملف، ويفضل ملزوق على ملابس السيدة حتى تنتهي عملية نقل الأجنة، ويتم تأكيد الهوية أكثر من مرة خلال عملية نقل الأجنة. احيانا بنقوم بعمل ايكو او سونار قبل عمليه النقل للاطلاع على الرحم، نشوف اذا كان في اي سوائل في الرحم، نشوف حجم المبيض، وهكذا نطمن ان كل حاجه طبيعيه وتسمح بعمليه النقل ومفيش اي مشاكل. طب يا دكتور، يعني لو في سوائل ممكن ما ننقلش الاجنه؟ ممكن. لو في اي شبهه ان في بعض السوائل في الرحم، او الانابيب لسه فيها بعض السوائل، او المبيض حجمه كبير جدا لسه ما رجعش، في فرصه عاليه جدا ان يحصل لك ما يسمى بمتلازمه فرط التنشيط، ممكن ساعتها ما ننقلش الاجنه ونجمدها لدوره تانية. نيجي بقى لخطوه نقل الاجنه او زراعه الاجنه. بندخل ما يسمى بمنظار الكشف لكشف عنق الرحم عشان نشوف المكان اللي هندخل منه القسطرة اللي بتحمل الأجنة. ثم يقوم الطبيب
بعمل بعض التنظيف الإفرازات والسوائل اللي موجودة في عنق الرحم، المخاط اللي موجود في عنق الرحم، عشان ما يمنعش من مرور الأجنة. بيستخدم فيها قطن أو عيدان قطنية زي العيدان اللي بنستخدمها للودن، بس بتبقى طويلة شوية. العيدان اللي بننظف بيها أذننا دي بتبقى عيدان خشبية وعليها بعض القطن. مجرد هتشعري ببعض اللمس، مفيش أي حاجة هنا بتوجع، مفيش أي ألم، مجرد تنظيف بسيط بمحلول ملحي للتخلص من أي مخاط أو إفرازات أو أي حتى نزيف بسيط يمنع من مرور الأجنة لما نيجي نعدي القسطرة اللي فيها الأجنة. ثم يقوم الطبيب بتجربة قسطرة. هو ما فيش هنا بقى الأجنة لسه ما تمش نقلها في الأساتر. القسطرة أنا عمال أقول قسطرة، إيه القسطرة دي؟ عارفين يا إخوانا الكانيولا اللي بتركب في الوريد لما نيجي بنعلق المحاليل، والناس اللي بيعلقوا لها محاليل او بينقلوا لها دم او بيركبوا زي جهاز صغير كده، مش كده، زي ابره رفيعه جدا داخل الوريد، بيقول عليها كانيولا. دي شبهها بالظبط بس بتبقى طويله شويه. هسيب لكم صورتها عشان تبقوا عارفين شكلها. ليه الطبيب بيجرب القسطره دي؟ لان احيانا في بعض السيدات بيبقاش الموضوع سهل، بيبقى مش سهل ان احنا نعدي القسطره، واحنا عندنا انواع عديده من الاساتر بتختلف في درجه صلابتها. دايما بنبتدي بالحاجه السوفت الطريه شويه، ولو ما عدتش بنضطر نستخدم حاجات اكثر صلابه. وبالتالي الطبيب بيجرب القسطره العاديه الاول، اذا مرت بسهوله بنستخدمها في نقل الأجنة، وإلا نستخدم نوعية أخرى أكثر صلابة. إذا مرت القسطرة العادية بسلام والطبيب مبسوط إن المرور كان سهل جدا، يقوم أخصائي المعمل بتعبئة الأجنة في القسطرة الجديدة. بقى بيفتح قسطرة جديدة بيحط فيها الأجنة ويسلمها للطبيب اللي يمررها عن طريق عنق الرحم، ويحقن الأجنة في داخل الرحم حوالي سنتي ل 2 سنتي تحت قاع الرحم. في بعض الأطباء بيحبوا يستخدموا الإيكو أو السونار أثناء عملية نقل الأجنة للتأكد من وضع الأجنة في المكان السليم. أنا الحقيقة ما بحبش هذه الخطوة، لأن كثيرا ما أرى أن الجهاز اللي بيتم بيه عمل الإيكو أو السونار اللي بيضغط على البطن ده بيسبب أحيانا انقباضات في الرحم، مما يؤدي إلى تحرك الأجنة من المكان اللي بنحطها فيه. والانقباضات دي الحقيقة بتستمر أحيانا لو حد قاعد راقبها لحوالي 20 دقيقة، وبالتالي ممكن الأجنة تتحرك في أي اتجاه. عملية إرجاع الأجنة أو زرع الأجنة ما بتحتاجش إلى تخدير عادة، يعني بتتم من غير بنج، ولكن في حالات خاصة جدا أحيانا بتحتاجي إن احنا نديكي بنج أو تخدير. والحالات دي بنبقى عارفينها الحقيقة من ايام، من يوم نقل، من يوم التقاط البويضات، بيبقى فيه مؤشرات معينه تقول لنا هيبقى النقل صعب وبالتالي لازم ندي بنج، او التاريخ المرضي للمريضه بيقول لنا ان هي هتحتاج بنج وتخدير، مش هتقدر تستحمل ان احنا نعمل عمليه النقل من غير تخدير. بعد ما ادخلنا القسطره لنقل الاجنه وتم حقنها داخل الرحم، الدكتور بيسحب القسطره، بيديها الاخصائي المعمل اللي بيكشف عليها، يتاكد من الاجنه تركت القسطره، مفيش اي اجنه متبقيه او رجعت، ولو حصل ممكن نعملها تاني ونعيد عمليه النقل، ومفيش اي مشكله يا اخوانا من كده، ما تقلقوش. عشان كده احنا بنكشف على القسطره بعد ما نعمل عمليه النقل عشان نتاكد ان الاجنه تركت القسطره. زي ما انتم شايفين كده، عمليه النقل هي عمليه حرفه، هي مهارة، وبالتالي بيختلف في المهارة الناس عن بعض. نيجي بقى الموضوع عدد الأجنة المنقولة، وده من الأسئلة كتيرة قوي اللي بسألها، أنقل قد إيه يا دكتور؟ زمان لما ابتدينا الموضوع ده كنا بننقل أعداد كبيرة جدا عشان نزود فرص الحمل، كنا بننقل بال5 وبال6 وبال4 عشان نزود فرص الحمل، وكان بيحصل حمل، ولكن للأسف كان بيحصل حمل كذلك متعدد، تحمل في 4 و5 و3، وفرص اكتمال الحمل ده يا اخوانا قليلة جدا. الحمل المتعدد فرص اكتماله أقل كتير من اللي بتحمل في واحد، ولذلك لجأنا في لما يسمى نقل الجنين الواحد الاختياري. تبقى واحدة عندها أجنة كتير كويسة، سنها صغير، أول مرة تعمل، فنقول لها ننقل واحد فقط، ده بيقلل من فرص الحمل المتعدد. حد يقول لي لا أنا نفسي أحمل في توأم، الموضوع ده أنا اتكلمت عليه بالتفصيل، صح، حاجة جميلة انك تجيبي 2 بدل ما تجيبي 1، بس للأسف الموضوع مش دايما بيمشي بهذه السهولة. الحمل المتعدد له مشاكله على الأم وعلى فرص الحمل واكتمال فرص الحمل،
وانا اتكلمت برضو عن الموضوع ده في حلقة سابقة، هبقى اسيب لكم الرابط اللي حابب يسمع هذه الحلقة. اللي هيحصل يا اخوانا ان احنا هننقل واحد، مش هنرمي الباقي، احنا هنجمدهم. اذا لم يحدث حمل في هذه الدورة، لما تيجي في دورة مجمدة ممكن نقلك ساعتها 2 عشان نعلي فرصك. اذا ربنا كرمك وحملتي في واحد، لما تيجي تاني ننقل واحد تاني، وهكذا. ممكن الاجنة المجمدة يتم حفظها لسنوات عديدة جدا، تصل ل10 سنين واكتر. بعد ما ينتهي عملية النقل نطلب منك ان انت ترتاحي على السرير حوالي 10 ل 15 دقيقة قبل ما تقومي لتغيير ملابسك. ودايما بتسأل في سؤالين دايما بتسألهم قبل ما اقول للسيدة تفضلي قومي والبسي هدومك، غيري هدومك وتمشي. دايما بتسأل السؤالين دول. واحد، انا ممكن اقوم يا دكتور الاجنة مش هتهبط مني، مش هتنزل؟ السؤال الثاني، طب انا ممكن اخش الحمام يعني الاجنة مش هتنزل؟ طيب، اولا الاجنة الرحم يا اخوانا ما هوش تجويف، يعني انا مش حاططهم في الهواء وبالتالي هيتحركوا. الرحم عامل زي كف ايدي كده، مرتاحين على بعض. اي حاجه هضعها ما بين كف ايدي مش هتقع. لو حطيت ورق دلوقتي وفضلت ماسكها مش هتهبط. الحاجه الثانيه، يعني الاجنه مش قاعده جوه بالجاذبيه، مجرد ما هقوم هيقعوا مني يعني. الحاجه الثانيه، انا ما حطيتش الاجنه في المثانه عشان لما تقولي لي انا ممكن اخش الحمام، يعني مش هينزلوا مع البول يعني، والا يبقى دكتور مش شاطر خالص اللي حط الاجنه في المثانه يعني. فهو ممكن تخشي، ممكن تروحي تفضي المثانه، تدخلي الحمام، مفيش اي مشكله خالص. ومجرد الحركه البسيطه وانا هتكلم في التفصيل ان شاء الله سبحانه وتعالى في الحلقه القادمه ماذا بعد نقل الاجنه. هنتكلم بالتفصيل عن الاكل والشرب، هنتكلم عن الحركه، هنتكلم عن الادويه، هنتكلم على كل حاجه حتى اختبار الحمل ان شاء الله سبحانه وتعالى. يا ريت لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك، واذا حسيتوا انه غيركم ممكن يستفيد تعملوا شير عشان غيركم يستفيد. ربنا سبحانه وتعالى يرزقكم الذريه الصالحه، واشوفكم في الحلقه القادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.